كيدايرين؟ كيدايرين مع الصحيحه؟ اموركم هانيه؟ اليوم معاهم فيديو جديد، غادي نصايبوا لكم كيكة. في حاله ما خسرت لكم البنات الكيكه، صافي خسرات ولا شي حاجة بحال هكا، انا نوريكم الطريقة واعرة زويونه. المهم انا الشكل ديالها كيجي هكا. اول شي انا غنخلطو وانتم كتشوفوا معايا المقادير، غتبعوا معايا الطريقة بطريقة وجد جد سهلة. بالنسبة للبنات الشوكولات اللي غادي ندوب، تقدروا ديروا كالا اسود وتقدروا ديروا حتى البيضة لا بغيتو، على حسب الاختيار. هذا 5 sur 5 هو اللي دايرة. غادي نخوي الحليب هنا، بسم الله، الحليب، وغادي نبداو نمعسو كاس الحليب. بالي هادشي راه ما يقدوش، نديرو عاوتاني كاس فوق. نتمنى لو الدق هذا كامل غنديروه نيت هنا ونمعسو على خاطرنا. المهم انا الطبسه ما بردش لي القلب، غادي ندير هذا الشكلاط كله غادي نديرو. غادي نحتاجو حتى ال finition، اللهم ندوب كندوب كندوب، نخلي هذا. المهم راني درت الشكلاط كيذوب في حمام مريم، وغادي نستعملو هذا. المهم البنات ملي خليت الشكلاط كيذوب، دابا غادي ندير crème chantilly مع كاس ونص ديال الحليب. كاين اللي كيدير فيه نص سيترو، ولكن انا كندير فيه غير كاس ونص. خاصني نمقص، ها هو عندي. شكرا الحبيبة ديالي، وسدي داك الباب. بسم الله، نخويو عليه الحليب، بسم الله. ها كاس ونص، ودابا نطربو ان شاء الله. البنات انا هاد الطراب اللي داوي غير عصبني، شونجيتو هنايا، غادي نديرو غير هنايا، بارك عليا. البنات كما شفتوا معايا غادي نزيد عليها مازال شوية ديال الشكلاط اللي ذوبت. هانتوما الشكلاط اللي ذوبت، نزيد ليها واحد شوية ديال صافي، نخليها في حمام مريم. الحرشه ديال الصينية مع هذا الجو بارد بارد بزاف. نحاول نورك عليها شوية بحال هكا، ما تجينيش شوية، ما تبقاش تورك ديك التوراك ديالها. المهم تجمعوها شوية وغنحطها في الثلاجة تشد راسها. ايوا من بعد غادي نوريكم الشكل زي هكاك. ما بقيتش كندير نخشي صبيعاتي. المهم هكاك كيما لاحظتوا معايا، غنحطها باش يلاه تشد ليا بعدا غير راسها شي شوية بهاد الطريقة. المهم هادي اول تجربه ليا لهاد نخوي هاد الشكلاط.. غندخلها للفريغو عاوتاني واحد. المهم تنحس بلي الشكلاط جمد ليا. المهم البنات، حنا خرجنا هاد الكيكه هادي من الفريغو، ننتظر في النص ديالها، وقطعت هاد الجنيبات هادو كما كتشوفوا معايا. المهم حيدوا هاد الشكلاط ما نضيعوش. بسم الله. قطعي بعدا، ديري فيه بعدا هذاك، ديري فيه هذاك. تهرس. تهرس، كتجي هشيشه. حقا علاش تبع الجوجه كيحط تقور، حقا ما خلاتهاش تتقصح مزيان، داكشي علاش قطعتها. راه باقي هي لقاتها باقي دايرة سميتو. اقطعي بهذاك، اقطعي بهذاك، ما ربنا يكون احسن. هذاك اللي منشر واسمعوا الناس هضرتي. فاشلة. ما فاشلة والو، الحمد لله زوينة. ما وراه كلشي كيتنكل، راه حنا بغينا المنظر شوية. قلتي نقطع بهذا، هذا منشر عاوتاني. ديريها هكا، غير شوية، غير شوية. راه كتهرس. كان هي ما قطعتهاش، هي ما كانتش خلاتها حتى تفزك. صغرتوهم، راه كتصغريهم. اش نقول لك ماما، اش نقول لك، علاش يكونوا الامهات مع بنياتهم؟ الله يرضي عليك، الله يرضي عليك امي. يا صدقت، انا ما عرفتش ليا بحال عباد الله. 4 5 هنا 6 هنا غادي شكبر نوليو فاورو. جيبو. المهم والله يا مامتي. جات شي كبير شي صغير. يلا هانتوما غتكونوا معايا في الاسواق وفي الحاجة اللي زوينة. بسم الله بسم الله. هانتوما شي الشكل ديالها كتبان ماماك، كليكي على الشاشة جوج الخطرات. هانتوما البنات شي كي جات. المهم راه صدقات quand même صدقات لينا، غير خاصكم تغلظوها. ولا غتقطعوا ولا ملي تبغيو تقطعوا غلظوها البنات. هادشي اللي بقى ليا ديال la crème chantilly كنديروها في la poche. دورت الكاميرا لهاد الاتجاه باش نقدر نشوف حيت جاتني بعيدة. الشكلاطه مهرمشه حكيته غادي نديرو فوق هذا. هانتوما البنات كما شفتوا معايا كيف جاتني، ونحاول نركز عليها. ركزي، هذا هو الشكل النهائي وليدات، كيجي على هذا الشكل هذا. المهم هانتوما كبروا التقطيع، هذاك التقطيعه اللي درت انايا صغيرة ما جاتش. المهم الا درتيها غليظة راه تتجيك حسن والله. المهم قبلوا عليا، وكنتمنى لا عجبكم البنات الفيديو. الله يرضي عليكم، ما تنساوش ديروا ليا j'aime. الفيديو. ولا ما عجبكمش ديروا dislike راه كاينه. وكنتمنىكم تشجعوني، تشتركوا في القناة ديالي وتدعموني، الله يجزيكم بخير. يلا الى وصفه اخرى ان شاء الله.